ضيفنا دكتور حاتم دلاتي، استشاري طب الأذن والأنف والحنجرة في عيادات المستشفى الأمريكي في الجميرة وفي المستشفى الأمريكي في دبي. طرق التواصل على الهاتف 600 554 والرسائل على 4006. طيب دكتور حاتم، حتى الشخير أيضا، يعني نصيحة من زميلنا نمر في الإخراج مشكور، حتى الشخير يجب ألا نعتبره فقط مجرد عرض اجتماعي أو مشكلة اجتماعية، هي مشكلة صحية وبين قوسين خطيرة طبعا، انقطاع التنفس أثناء النوم. طبعا. نعم. هلا الشخير هو يعني بالتعريف هو مرور هواء في مجال ضيق، يعني الهواء بس مرق في أي منطقة ضيقة هيعطي صوت. نعم. فالشخير هو مرور الهواء في الطرق التنفسية، في حال وجود تضيق في الطرق التنفسية بيطلع الشخير. نعم. مثل ما ذكرت حضرتك، احنا الشخير أكثر شيء بيهمنا فيه هو انقطاع التنفس أثناء النوم، لأن هي فعلا مشكلة خطيرة يعني. نعم. بتسبب ارتفاع ضغط الدم، بتسبب لمشاكل صحية أخرى. طبعا المريض ما بيشبع نوم أثناء الليل، فممكن يصير معه مشاكل ثاني نهار، صداع، لا سمح الله في أحيانا بيصير حوادث نعم. نتيجة هاي المواضيع. طيب هلا الشخير طبعا عند البالغين غير عند الأطفال. مثل ما ذكرت أول شيء، البالغين غالبا بيكون أنا مشكلة عندي داخل الأنف. عند الأطفال المشكلة بتكون خلف الأنف، اللي هي عن منطقة الناميات أو اللحميات واللوز. عند البالغين غالبا بيكون السبب انحراف في حاجز الأنف أو ضخامة في القرنيات. عادة بنعطي علاج بسيط لمدة مثلا شهر، عبارة عن بخاخات وأدوية. في حال إذا المريض ما استفاد عليها ممكن نلجأ للعمل الجراحي، إجراء بسيط خلال ساعة وبيرتاح المريض من هذا الموضوع. نعم.